يا جدعان، كان في اليوم الاول كان يوم عادي، لان انا كنت بادئ في السلسله دي من زمان جدا جدا جدا، لدرجه ان انا عملت كل حاجه فيها سرفايفل. والله العظيم انا بقول لكم كل حاجه فيها سرفايفل. بس انا عاوز اقول لكم بس ان دي 10 ايام بس في ماينكرافت. في اليوم الاول طلعت بالماين كارت عشان ادور على كهف، بس ما لقيتش. بس كانت الماين كارت طويله قوي، فقصيت الليل من كل فيديو من كل يوم. ففي اليوم التاني بقى برضو كانت الماين كارت طويلة، تحتاج وقت، فزقتها وركبتها. كان اليوم التاني ان الليل ليل عليا، فدخلت نمت، نزلت نمت، عشان كده ما بعدتش. اما بقى في اليوم التاني فضلت برضو مكمل، وحاولت اكمل الماين كارت. طبعا الفيديو ده احتمال يكون عبور ماين كارت بس، لان الماين كارت كانت اطول حاجة معايا. واسف طبعا، ممكن اكمل واجيب لكم الكوب بقى اللي انا نزلتها والدايموند اللي لقيته. يجي لقيت 8 في مكان واحد، تصدقوا 8 من اول حظ. شايفين؟ طبعا دي 200 يوم في ماينكرافت، ولكن انيمال وورلد. شفتوا النعامة من شوية؟ والله في نعامة، في حيوانات، وفي كمان فيلجر جداد. في اليوم التالت الدنيا ليلت عليا، بس كان معايا سرير، وقصيت الحتة دي ان عشان مزعجكمش. اما في اليوم الرابع بقى كان نفس اليوم، بس قصيت اليوم الرابع لانه كان فيه حاجات رزلة قوي حصلت، زي هجوم كريبرات وحاجات كتيرة قوي قوي قوي. وممكن اركب لكم مود العمالقة لو عاوزين، مش العمالقة اللي هم كبار قوي دول، لا، اللي هم مونتن زومبي والكلام ده. في اليوم الخامس خرجت من الماين كارت بسلام، وقصيت الليل طبعا عشان مزعجكمش. اما بقى في اليوم السادس اللي هو بعد ما اوصل الماين كارت ده، الدنيا ليلت عليا. حاولت ادور على كهوف، وجريت ومشيت لمدة 3 ايام، يعني كده لمدة اليوم التاسع. فبقى اليوم العاشر كان اطول يوم. حاولت اخليه اطول يوم ان انا انام واصحى على طول ادور على الكهوف. فضلت ادور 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 وما لقيتش، بس كان عندي امل ان انا هلاقي في الايام الجايه. هتقابلوني وهتشوفوني في 20 يوم في ماينكرافت. هزود 20 يوم كمان يعني. بس لقيت كهوف، بس كانت كهوف اي كلام، فيك. مرضتش انزل مايننج لان المايننج هيتعبني، هضطر اقفل التصوير بدري، لان انا اول ما بعمل مايننج هضطر اقفل التصوير. وهتلاقوا سلاسل زي دي كتيره، ممكن اجيب لكم الشتاء قائد الوحوش والكلام ده. طبعا هتلاقوا يوتيوبرز كتير اوي مصورينها، انا عاوز اطور زيهم. طبعا انا بعمل الحركه دي زي مصطفى جيم اوفر لما يكون مش عاوز اي بلوك يرميه كده، يحفظ ان المكان ده هو عداه. وبعد كده اتحيرت في اللحظه دي، اروح فين ولا اجي منين. بعديها لقيت الطريق ده، بس لقيت كهف مسدود برضه. لقيت ناحية تانية من الكهف، بس برضه كانت مسدودة. وعارف ان انا بحبطكم، بس برضه مقفولة. طلعت بقى عشان اشوف الدنيا من برا بقى، واشوف وادور على كهوف تانية. طبعا الشجرة دي ناقصها خشب، لان المنطقة دي كنت متواجد فيها في بداية السلسلة. كنت جنب قرية كده ورا جبل الصحراء ده، ورا الصحراء دي اساسا. فرحت للصحراء وقلت عشان الاقي تيمبل او اي حاجة كويسة. طبعا ما لقيتش غير التعب والعطش والجوع. في ماينكرافت جوعت اوي اوي اوي، في الحقيقة عطشت موت من كتر ال10 ايام، لان ال10 ايام عندي عاملهم بصعوبة وبمنتج بصعوبة كبيرة. اتمنى تدعمني انت وهي. فطبعا في اللحظة دي قلت ممكن الاقي تيمبل او قرية واطلع منهم بحبة دايموند وامرالد، عشان بيظهر لي قرويين بيدوني السديلات وحاجات جديدة من انيمال